السلام عليكم، لاباس عليكم بخير هانيين. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندوز الشرح ديال الشابيتر الثاني في الماركتينغ اللي هو لو كومبورتمون داشا. le consommateur est l'élément clé du marché. Donc هنا كيقول لك الكونسوماتور l'élément clé du marché. اشنو تنقصدوا بها؟ هو انك الا عرفتي الكونسوماتور راك دخلتي للمارشي، الا ما درتيش ليتود ديال الكونسوماتور ديال الكليان ديالك راك مازال ما دخلتيش للمارشي. يعني باش توصل لهذاك السكسي في المارشي وتكون عندك واحد لابار كبيره في المارشي، خاصك تعرف الكونسوماتور ديالك وخاصك دير له واحد ليتود البوزوان ديالو. وثاني نقطة هو l'entreprise doit donc étudier quelles que sont les situations d'achat, les modalités de son accomplissement et tout ce qui est susceptible d'expliquer comment un consommateur est amené à décider d'acheter le produit proposé et pourquoi un autre consommateur ne l'achète pas. يعني لونتربريز خاصها ديما دير واحد ليتود ديال السيتوياسيون داشا، يعني وخاصها تعرف ان علاش خاصها ديما تكون عندك واحد ليكسبليكاسيون علاش الكونسوماتور شرا وعلاش ما شراش وشكون اللي كيديسيدي في لاشا ديال هذاك البرودوي. و ثالث حاجه هي ليتود ديال الكومبورتمون دو كونسوماتور doit être mené les deux niveaux descriptif au niveau explicatif. نيفو ديسكريبتيف يعني هنا في هذا النيفو كندرسوا لي بوزيسيون داشا او لا لي سيتوياسيون داشا. باغ اكزومبل انا دابا تنشرح من البوليكوب ديال الكوميرس بروميير اني. هاد البوليكوب عند كاع لي زيتيديون ديال او اف بي بي تي، يعني هاد الطابلو راه عند كلشي وكلشي غادي يقدر يتبع معايا فيه. المهم ما غاديش ندوز عليهم كاملين لحقاش خاصهم وقت كثير، مي غادي نعطي دي زيكزامبل. لي كوبل شوازي ensemble un appartement ensuite décide de l'achat. يعني واحد الكوبل بغاو ياخذوا لابارتمون ديالهم، شكون اللي كيديسيدي في هذيك لاشا؟ هنا لا فام هي اللي تديسيدي. لو بير اشتي اون بورتابل، يعني لو بير هنا اللي كيديسيدي. قال لك لو بير يعني ما قالش لك شي حد معاه، هو بوحدو اللي بغى اللي شرا هذاك، بغى يشري هذاك البورتابل، يعني هو اللي تيديسيدي. ديما في اي سيتوياسيون داشا خاصنا نعرفوا شكون اللي كيديسيدي في هذيك لي سيتوياسيون باش نقدروا ناثروا عليه ونقدروا نخليوه ياخذ القرار ديالو، باسكو لو ماركتينغ كيخدم على لي سيتوياسيون داشا. وإلا قدرنا نديرو ليتود للسيتوياسيون داشا كوم سا راه تنكونوا دوزنا هذيك لاشا بواحد الطريقه اللي سهله وبسيطه بزاف. غادي ندوزو الحاجه اخرى هما لي ديفيرون سيتوياسيون داشا. هو التيتر اللي تشوفوا لتحت، لي ديفيرون سيتوياسيون داشا. اول سيتوياسيون غادي ندوزو ليها هي اشا. عرفت انا ما بقاش تيبان مزيان. اشا كومبلكس، يعني هاد لاشا كتخدم على اننا ما تندوزو هذيك لاشا ديالنا حتى كتكونوا عندنا لي زانفورماسيون كاملين وكنكونوا عارفين مزيان وكنكونوا درنا واحد ليتود، درنا واحد تقريبا نقدر واحد الشهر ولا شهرين ولا واحد العام وانا كناخذ داك القرار وانا كنفكر واش نشري او لا. هذه هي لاشا كومبلكس. Achat d'un magnétoscope et d'un appartement de la première voiture. يعني هاد لي زاشا ce sont des achats اللي كيتقاموا بواحد المونطون كبير اللي خصنا ناخذ فيهم واحد لي ديسيزيون اللي تقدر تاخذ مني وقت كبير. هاد لي سيتوياسيون داشا، لي ديفيرون سيتوياسيون داشا حاولوا تركزوا معايا بزاف، لانه في لي زيكزام فاش تيتحطوا تيعطوك واحد سيتوياسيون داشا و تيقولوا لك قول لنا اش من اشا واشرح لنا علاش قلتيها. بالنسبه للاشا كومبلكس هي ملي كتبان لك شي حاجه كبيره، الا بانت لك مثلا شي ابارتمون فواتور شي حاجه شي ديسيزيون اللي كتاخذ منك واحد التفكير كبير وكتحتاج انك تاخذ عليها وقت كبير وانت تفكر فيها، هذيك كتسمى اشا كومبلكس. والاشا الثانيه هي اشا puis recherche d'une justification. achat d'un tapis، يعني تقدر تاخذ الطابي ومن بعد
تقلب على جوستيفيكاسيون ديالها ولا تجمع دي زانفورماسيون ديالها. عادي زعما ماشي يعني مثلا هذيك الطابي تقدر تاخدها وتمشي حتى للدار وتقلب عليها في اليوتيوب ولا في شي حاجه اخرى، تقلب على كيفاش الطابي نغسلها، كيفاش ندير ليها، كيفاش تجيني سهل الميناجمون ديالها، كيفاش يعني كناخد الحاجه حتى من بعد كنقلب على الجوستيفيكاسيون ديالها. وثالث حاجه هي achat divers. Lorsque l'implication est faible, l'information est saisie au hasard. Exemple, les confitures, les dentifrices. يعني حتى كندوز لاشا ديالي عاد كنقرا في هذاك البرودوي ولا عاد ابري كنقلب على المعلومات على هذيك لاشا، ولا يعني شي حاجه اللي سامبل، اللي ماشي شي حاجه اللي الامبليكاسيون فيها تكون فابل. واخر حاجه هي اشا بانال. اكزامبل لي سكر اون مورسو، يعني هاد الحاجه اللي تنديرها انا شاك جور ولا 3 جور، ولا هذه شي حاجه اللي باينه كنشريها، دونك هاد لاشا باينه. تقريبا جوج الحوايج اللي خصكم تفرقوا بيناتهم هو كيف ما قلنا اشا كومبلكس، يعني كتكون شي حاجه كبيره اللي غتحتاج وقت باش نفكر فيها. اشا بوي ريشيرش دون جوستيفيكاسيون، يعني كنشري البرودوي عاد كنقلب على الجوستيفيكاسيون ديالو اولا عاد كنقلب على المعلومات ديالو. اشا ديفير واشا بانال هما اللي خصكم تفرقوا بيناتهم. اشا ديفير هو كنشري واحد البرودوي كنقرا المعلومات عليه، حتى كنشري عاد كنقرا المعلومات على داك البرودوي. اشا بانال هي شي حاجه اللي كنشريها انا ديما متعود كنشريها، مثلا شوينغوم اولا سكر اولا شامبوان اولا جيل دوش، يعني سو سون دي شوز اللي سون دي زاشا اللي كتعتبروا لي بانال اللي ديما تنشريهم. le comportement d'achat du consommateur. بالنسبه للكومبورتمون داشا دو كونسوماتور، جينيرالمون الكومبورتمون داشا en général d'abord il vis-à-vis de produits proposés, ensuite que l'entreprise définira sa politique marketing. L'objectif principal du consommateur est de satisfaire au mieux un besoin de l'acte d'achat de produits qu'il choisit. Avant d'arriver au stade de la décision, il se met à l'influence de multiples variables qui induisent ses motivations et ses freins. يعني هنا خاصني نعرف انا ضروري خاصني نعرف الكومبورتمون ديال لاشا ديال الكونسوماتور ديالي. اولا خاصني نكون قاري الكونسوماتور ديالي، مثلا اشنو تنقصدوا بعدا بالكومبورتمون داشا. مثلا انا هذاك الكونسوماتور غادي نبيع ليه مثلا انا درت واحد البرودوي باغ اكزومبل درت واخا فلي جينز ياك، دونك جينز بور تو المون، يعني كاع الناس ممكن يلبسوه، كبار صغار وليدات صغار، جينز الناس كبار ناس فايتين 60، يعني جين بور تو المون. ولكن منين خرجنا الجين مقطع ما يمكنش يلبسوه تو المون، يعني النسبه قليله اللي غادي تلبسوه بارابور الناس الاخرين. ولكن حاليا كنشوفوا ان الجينز مقطع واخد له بعض مارشي كبيره على الجينز اللي عادي. هنا عرفنا بان الجين مقطع لما موجه. مثلا انايا هاد مثلا انا الجين سليم، شكون كيلبسوا الشباب، واخا هادوك الشباب لابار د مارشي اللي كتشري الجين، اللي كتشري مثلا انا اونتربريز ديال الجين، لابار د مارشي اللي كتشري من عندي داك الجين ديال الناس الكبار 30%، ديال الوليدات الصغار 20%، ديال الشباب يعني الشباب كنقصد ما بين 17 ولا 16 عام حتى 29 عام او لا 28 عام باغ اكزومبل، كيشريو من عندي بنسبه نديرو حنا مثلا بنسبه 75% او 80%. هنا كنمشي انا كنخدم على الكومبورتمون ديال ديك 70% او 80%.
ما كنخدمش على الكومبورتمون ديال الناس كبار اولا الدراري الصغار، تنخدم على الكومبورتمون ديال الشباب. واخا فاش كنمشي للكومبورتمون ديال الشباب كنشوف انهم باغي سراول الجين مقطعين، باغي سراول الجين فيهم شي لعيبه هكا من القدام، باغي يعني باغي الجديد في سروال الجين. اشنو تندير لهم هنايا؟ تنمشي تندير انايا واحد الفيريفيكاسيون انترن سون ستيل دو في، يعني ستيل دو في ديال هذوك لي جون، سون اكسبيريونس، سي اتيتود، سي كرويونس. يعني الشباب كنشوف انا العقليه ديالهم كيفاش دايره، المعتقدات ديالهم كيفاش دايره، les attitudes ديالهم كيفاش دايرين، و externe l'environnement socio-culturel, les informations disponibles sur le produit, l'image de l'entreprise, les positionnements de produits, la politique, etc. donc انا كنشد هذاك البورسونتاج اللي عطاني ديال الناس، حيت ليشود ديال البرودوي كتعطيك البورسونتاج ديال الناس اللي تيشريو من عندك هذاك البرودوي، وهذوك الناس كدير عليهم واحد ليشود، كتشوف البوزوان ديالهم فين غادي وكتمشي مع هذاك البوزوان ديالهم باش دير ليتود الكومبورتمون ديالهم وتعرف الكومبورتمون من الكومبورتمون ديالهم كتقدر تافونسي في البرودوي ديالك وكتقدر تمشي به مزيان. وغادي ندوزو دابا الفاريابل انترن والفاريابل اكسترن، غادي نشرحوا كل فاريابل بالتفصيل على بركه الله. فاريابل انترن هما لي زاتيتود، يعني المعتقدات ديال الكليون ديالنا، كيف ما كنقول لك لي كرويونس، ما عرفتش هادشي ما كيبانش مزيان. المهم دي كرويونس لي زيليمون كونيتيف اي كوريسبوندون ا ليدي كو كونسوماتور ا في دان برودوي دوني، يعني المعتقدات ديال داك الكليان تجاه البرودوي. مثلا حنايا في المغرب تسول اي مغربي تقول له كيفاش كيجيك الشراب، يقول لك حرام. يعني حنا المعتقدات ديالنا كمغاربه تجاه داك البرودوي حرام، ولكن الا مشيتي سولتي واحد اللي قاوري ولا مشيتي لاسبانيا ولا مشيتي للانجليز ولا هذا وسولتي شحال قلت له اشنو كيفاش كيجيك الشراب، غيقول لك عادي شي حاجه اللي مزيانه ونبغي انه كل شي برودوي جديد. يعني لي كرويونس ديالي انا تجاه داك المعتقدات ديالي، لي زاتيتود ديالي تجاه داك البرودوي. دي سونتيمون، يعني لو سونتيمون ديالي تجاه داك البرودوي. باغ اكزومبل انا عطينا واحد ليكزامبل، جي تي تري اتيري باغ لومبالاج دو لويل فيجيتال عايشه. يعني قال لك انايا هذاك السونتيمون ديالي تجاه هذاك البرودوي وانا لومبالاج ديال الزيت عيشه عجبني لومبالاج ديالها. باغ كونط واحد اخر يقدر يقول لك انايا هذاك البرودوي ما عجبنيش ويكون هو من الداخل زوين ولكن لومبالاج ديالو ما ولا لومبالاج ديالو تيبان عيان، ما تيبانش شي امبالاج لي اتيرون. دونك سونتيمون ديالي تجاه داك البرودوي اون توندونس اجير، يعني خصنا نكون عارف اشنا هي لا توندونس اللي باغ اكزومبل كاين ناس اللي تيمشيو مع لا توندونس. ما يمكنش انا مثلا نقدر نلبس واحد المونطون اللي خرج العام اللي فات، ولكن كاينين دي جون اللي ما يقدرش يلبس مونطون اللي خرج العام اللي فات، خصو يلبس شي حاجه جديده ديال هذا العام. يعني كنمشي مع لا توندونس. ليماج دو سوا اشنو كنقصدوا بها؟ مثلا انايا باغ اكزومبل parmi les gens اللي يقدر يركب في داسيا ولا في اونو، باغ كونطخ نقدر نقول انا parmi les gens اللي كيقدر يركب في بي ام اولا في الاودي. اشنو كنقصدوا هنايا؟ انا راه هذيك الطوموبيل وهذيك الطوموبيل هذيك كيف ما تنقولوا هذيك هازه ليا رجليا والاخرى هازه ليا رجليا. فين كنختلفوا هنايا؟ في شي حاجه اللي دو لوكس كنقلب انا على ليماج اللي غيعطيني داك البرودوي. مثلا انا مثلا ليماج اللي غتعطيني بي ام ماشي هي اللي غتعطيني داسيا ولا اونو. يعني الناس يعني كنفكر انا للناس ليماج اللي غيعطيني داك البرودوي. فهمتوني شنو كنقصد بهاد القضيه؟ لي ستيل دو في، يعني الطريقه باش تعيش الكونسوماتور، ستيل دو في ديالو كيفاش كيعيش. مثلا انا الطريقه باش تعيشوا لي جون ماشي هي الطريقه اللي باش تعيشوا الناس كبار، ماشي هي الطريقه باش تعيشوا لو زونفون. يعني لي ستيل دو في تيختلف ولي جون فيهم حتى هما لي ستيل ديال دو في ديالهم كيختلف من واحد لواحد. وغادي ندوزو لحاجه اخرى اللي هي لي فاريابل اكسترن. اش تنقصدوا بهم؟ فاريابل اكسترن تنقصدوا بهم لونفيرونمون سوسيو كولتوريل، يعني
كيف ما قلت لكم لونفيرونمون سوسيو كولتوريل. مثلا حنا في المغرب عندنا شي حوايج حرام ولكن على برا حلال. مثلا حنا في المغرب عندنا اللحم ديال الخنزير اوطونكو حنا مسلمين حرام، يعني كاع المغاربه غتسولهم غيقولوا لك حرام. وما يمكنش انا غندير واحد البرودوي، غندير مثلا واحد البرودوي ديال parmi لي كومبوزون ديالو او الكومبوزون برينسيبال ديالو هو اللحم الخنزير، وغادي نجي نحطو في المغرب وغادي نبغي يتباع، ما غاديش يتباع وما عمره ما غيتباع وما عمره ما غتكون عنده واحد البار دو مارشي. ولكن الا مشيت حطيتو في الانجليز اولا في اسبانيا اولا في فرنسا غتكون عنده واحد البار دو مارشي كبيره، لحقاش هذيك لا كولتور ديالهم. دونك ما يمكنش انا نحط واحد البرودوي اللي ما كيتماشاش مع لا كولتور ديال هذاك البلاصه اللي انا غنبيع فيها البرودوي او لا هذاك السيبل اللي موجه له انا البرودوي. لي كلاس سوسيال مثلا انايا بغيت تندير واحد الاكرون سولار، يعني كاينه مثلا انا درت واحد الاكرون موجه انايا تدير 100 درهم، اكرون تدير 100 درهم غادي يشريوها كاع الناس، كلشي الناس بوسيبل يشريوها. وإلا درت اكرون اللي تدير 300 درهم، مثلا انا اكرون ديال 100 درهم غتشريها من عندي 90% اللي غيشروها، واكرون ديال 300 درهم غيشروها من عندي 20%، واكرون ديال 2000 درهم غيشريوها من عندي 10% اولا 9%. دونك انا البرودوي ديالي كنشوف انا لمن موجه داك البرودوي، اش من بار د مارشي او اش من كلاسيفيكاسيون سوسيال انا موجه ليها داك البرودوي. غادي ندوزو لي جروب اولا لي ليدر دوبينيون. لي جروب او لي ليدر دوبينيون كيف ما تنشوفوا دابا في كنلقاوها بزاف في البوبليسيتي اولا في الاشهارات. وحده مثلا تدير اغنيه تهز لك ايفون اكس، اولا وحده تدير اشهار ولا تدير شيء مثلا اليوتيوبرز اولا تلقى مثلا كدير لك الميك اب ولا شي لعبه وتتبين لك مارك اولا تتبين لك ايفروشي اولا تتبين لك فيشي. هي شحال متبعه هذيك اللي كدير الميك اب، شحال متبعه من وحده متبعه مثلا 30,000 وحده، يعني هذه كتسمى ليدر دوبينيون. انا مثلا متبعه شفتها كدير ماك غنمشي ندير الطياره نشري ماك، وحده اخرى متبعه شفتها كدير ماك حتى هي غتمشي تشري ماك. يعني هذيك كيتسموا سوسون دي ليدر دوبينيون، كيكون واحد لا بيرسون كيتبعو كلشي كيشري نفس الحاجه اللي شاريها هو. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، نتمنى فهمتوا الشرح مزيان ديال الكومبورتمون داشا ديال الكونسوماتور. هاد الكونتومون اون جينيرال هذا الشابيتر كيهضر لك على كيفاش تحدد واحد السيبل وكيفاش دير ليتود الكونسوماتور ديالك اللي انت موجه ليه هذاك البرودوي، كيفاش تعرف انت هذاك البرودوي لما موجهه. كنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم ونتمنى تكونوا استفدتوا من الشرح ديالي قدر المستطاع. كنبغيكم بزاف، تهلاو فراسكم وتسناو الشابيتر الثالث في الفيديو الجاي.